بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله. معكم إسماعيل كسب نواحي باريس 92 جونفيليي. اليوم بغيت نهضر على واخا نهار روطار مي كخصني ندوز هذا الخبر هذا بلا هو الحمد لله الأمور غادية بخير وعلى خير ما بين المغرب واسبانيا. الحدود بدات كتحل بشويه بشويه. راه بداو من لو 12 السيمانه الفايته بداو الرحلات. اسم ديال الرحلات يعني الراجلين فقط. و روطار الجورني نتاع الروطار درت لو 18 مي حنا لو 19 كنسجل اليوم ماغدي 19. المهم غادي كما قلت غادي نعطي هذا الخبر هذا. لو 18 بداو الرحلات ما بين اسبانيا والمغرب. ندوز لكم واحد الفيديو لي بداو المغاربة كيدخلوا الحمد لله. سورتو الأكثرية على هذوك اللي كانوا مبلوكين مساكن في اسبانيا. كما كتشوفوا هذا الباطو هذا جاي من طريفة. هذا كيدير نص ساعة. هذا اللي كيدير انتما كما كتشوفوا امور غادية بخير وعلى خير، وما مازال فين غادي تحسن ان شاء الله من هنا لقدام. زعما كنا كنستناو في هادشي هذا، كنا كنستناو فيه جميع المغاربة كاملين فهمتي. كلشي كان مبلوكي فهمتي. الأكثرية شكون اللي تقاس في هادشي هذا كان بدا من الوباء ومن هذاك المشكل نتاع بن بطوش. كمل بن بطوش كمل كلشي. كانوا طاحوا لي اسبانيول طاحوا في هذا البياج نتاع لي زالجيريان. داكشي باش تعكست الامور. وصحابهم المغرب غادي زعما ما غادي يدير والو. المهم هاد لاباج هادي غادي نفوتوها. لا هو دابا هانتوما كتشوفوا في المغرب بحال شوف هادي عامين ما كانش هادشي هذا ما بين المغرب واسبانيا. كان تنجيمات مع فرنسا مع الطليان كانت كتحل وتسد على مشكل نتاع الوباء. وهذا الوباء هذا راه فرنسا راه طالع حدو راسكم اخاي. هاد اللي المغاربه اللي كاينين في فرنسا حدو راسكم والحظ هو الله. الوباء كيطلع هنا في فرنسا والمغرب الحمد لله كلشي بخير وعلى خير. الوباء تقريبا راه الى ايغاديكي ما بقاش تقريبا ما بقى والو ان شاء الله فهمتي. غير الواحد يحضي راسو. هذا كنطلبوا الله يهز علينا هذا الوباء هذا العالم كامله اللي تقاست بهذا الشيء هذا. المغرب دابا الامور غاديه بخير وعلى خير. المغاربه فرحانين، اسبانيا فرحانه، وهادشي اللي بغينا. شنو بغيت نقول؟ بغيت نهضر على
نزيد نهضر على هادشي نتاع هاد لي زيليكسيون بريزيدونسيال اللي كاينه في فرنسا. بغيت نهضر عليها لحقاش مهم بزاف لينا حنايا المغاربه مقيمين في فرنسا، وعلى هاد باش يديروا براج لهاد المراه هادي اللي طالعه وطالعه بزاف والناس خايفين منه. كسوا ميم ماشي غير حنا البراني، حتى الداخل فرنسا، حتى الفرنسيين بروسهم راه خايفين منها، لحقاش واخا كتدافع على الفرنسيين وين كاينين شي حوايج تقدر تخسرهم. بحال باغ اكزومبل بغات تخرج من غدير بحال اللي دارت الانجليز لو بريكسيت، بغات تخرج فرنسا من لوروب، بغات تحيد هادشي تاع لا موني، بغات تحيد لورو، ليسباس شنغن باغي تسدو. زعما الامور ميم الفرنسيين حتى هما راه كاين مشكل، زعما ماشي هادشي بلا كنقول المغاربه اللي عندهم الجنسيه الفرنسيه عرفوا على من غادي تنتخبوا. كانت كنسمع من هنا ومن هنا كاينين المغاربه اللي باغيين يصوتوا على مارين لو بين. علاش هادو الناس هادو عنصريين حتى هما ديجا. اولا هادو اللي باغيين يصوتوا على مارين لو بين راه بالله هو راه بلادهم ما باغينهاش، فهمتي، وكاين شحال من واحد ما باغيش بلاد. بحال هذاك اللي سميتو هذاك ليجيبسيان هذاك ماسينا ولا ما عرفتش سميتو، اللي كان مع مارين لو بان خرجاتو ورجع مع زمور، هو ما بقاش كيبان دابا كاع صافي. مع منين خسر زمور كان حتى هو طالع هذاك زمور هذاك، فهمتي، كان دار راسو ما عارفين صحابو وين يسي في بيجي، زعما فهمتي، يسي في بيجي. كان في الاول شاف لي سونداج طالعين قال صافي غادي نربح القضيه، يعني كان كانت الوقت، وكان غير كيهضر حتى الناس داروا واحد الميزانيه، واحد هزوه في الميزان، كان والو الهضره ديالو خاويه كاع، ماشي فهمتي الهضره ديالو كان كيقول بالله هو دابا بحال انا اسماعيل كيخصني نحيد هذيك اسماعيل وندير اسم فرنسي. علاش؟ باش تشوف الحمق نتاع هاد السيد هذا، فهمتي، باش تشوف فين غادي هاد السيد هذا. والمهم ها هو تهرس بالهضره ديالو بهاد الشهاده ديالو، وكاع هرس الناس كاع هادوك. كاينين شي وحدين خرجوا من مارين لو بين راه ندموا، شحال كاينين شي 4 اللي خرجوا من لي بوالو، خرجوا من مارين لو بين، هما دابا ما بقاوش كيهضروا عليهم. ومارين لو بين الا جات في لو بوفوار راه فرنسا يولي فيها المشكل، يولي فيها العنصريين، هذا ضد الاخر، هذا فهمتي. راس كيخص عرفوا على من غادي تنتخبوا، وانتخبوا كلشي كيخصو يمشي ينتخب، كلشي كيخصو يمشي ينتخب، لحقاش هادشي مهم لي ولادنا، لي ولاد ولادنا، المستقبل. راه قالها حتى الامام في الجامع، كان كيهضر واحد النهار قبل لو برومي تور،
كيقول الناس سيروا تنتخبوا، عرفوا على من غادي تنتخبوا، عرفوا كاينين الناس اللي ضدكم، ما بغاش يعطي السميات ما عندوش الحق باش يعطي السميات. انا فهمتي. دابا احنا بحال انا نقدر نقول لا، انتخبوا على ماكرون، واخا ماكرون في 3 سنين ما دار والو، مع عامين مشات له في هذا الوباء هذا. اه، انتخبوا ماكرون باش نديروا براج لهاد المراه هذه اللي جايه دافعه واحد الجهد. تحيد لي زالوكاسيون فاميليال البراني، حنا المغاربه. أه، تحيد الفول انتردير لو فولار، تحيد الفولار على بر الشارع، وتحيد الفولار داخل الادمينستراسيون. أه، والفرنسي هو الاول يدوز، هو الاول على ليترونجي، على المغاربه. كنهضر على المغاربه. حضروا راسكم وعرفوا على من غادي تنتخبوا، وعرفوا فين. فهمتي، ما ديروش هذاك لو فوت بلون ولا لو فوت نول ولا لا. هزوا الورقه نتاع ماكرون رميوها في الصندوق، باش هذيك المراه اللي ما كتحشمش، كتاكينا حنايا بطايطاي نيشان، فهمتي، في الوجه ديالنا. حتى حنا ملي غادي ننتخبوا نعرفوا على من غادي ننتخبوا ماكرون. نقولها ونعاودها ونكررها ونقولها، ننتخبوا ماكرون، لحقاش هادشي سا دوفيان دونجرو كراف. انتم غادي تشوفوا كيفاش مع واحد الصحفي كيعجبني زعما مزيان، كيفاش كيهضر معها. servi, y compris dans des situations qui sont des situations compliquées, mieux servi que les étrangers qui viennent dans notre pays. Voilà, la règle sera claire. On a besoin. La règle est claire, je crois qu'elle sera clairement comprise d'ailleurs par tous. Si vous souhaitez venir en France pour profiter de la solidarité nationale et ne pas participer précisément à l'effort collectif, ne venez pas, ça ne sert à rien. Bien, parlons d'immigration aussi. Je ne parle même pas des clandestins, bien sûr. Un sujet qu'on n'évoque pas, mais qui est un sujet extrêmement lourd, qui a des conséquences très lourdes sur l'insécurité, qui a des conséquences très lourdes sur le déséquilibre de nos systèmes de protection sociale, sur les difficultés de notre hôpital, et j'en passe, et des meilleurs. Alors, puisque vous parlez des clandestins, aujourd'hui, le droit français permet d'apporter un soutien gratuit humanitaire à un étranger en situation irrégulière, un migrant. Est-ce que vous changeriez la loi ? Moi, je mettrais en place, à la place de l'aide médicale d'État, qui est en fait une prise en charge des soins extrêmement large, qui fait que, dans les faits, M. Bourdin, je suis désolé, mais il arrive qu'un clandestin soit mieux traité qu'un Français, qui lui, pour le coup, cotise, et bien souvent n'est pas remboursé intégralement des frais qui sont nécessaires pour se soigner. Donc, je supprime l'aide médicale d'État, je crée une aide vitale d'urgence, c'est-à-dire évidemment s'il y a une épidémie ou s'il y a un risque vital, bien sûr, on va soigner les clandestins. Bien sûr, on soignera les enfants aussi. C'est-à-dire que la suppression de l'aide médicale d'État ne porte pas sur les mineurs. Mais quand je vois qu'il y a aujourd'hui des visas pour soins qui sont donnés, que 26 000 étrangers sont venus se faire soigner sur notre système de santé parce qu'on leur a donné un visa pour venir se faire soigner, je me dis qu'on marche sur la tête et qu'il faut arrêter. C'est profondément injuste à l'égard des Français qui ont du mal à se soigner, un tiers quand même, qui renoncent à se soigner parce qu'ils n'ont pas les moyens, un tiers de Français. Bon, moi, ma responsabilité, mes obligations, je les entends d'abord vis-à-vis de mes propres compatriotes. Sur l'AME, mais j'ai une question simple. Je suis Français, un migrant tape à ma porte, je l'aide, je l'accueille. Est-ce que je serai condamné ?
Non, mais c'est pas comme ça que ça fonctionne. Mais si, Non, si, non, si, non. si. Moi, je vais rétablir, si vous voulez, le délit Oui, d'entrée ou de présence illégale sur le territoire national. Oui. Ce délit a été supprimé. oui. Et moi, je vais le rétablir. Et en rétablissant ce délit, je vais également rétablir le délit d'incitation ou de complicité, d'aide à Si l'organisation. j'accueille un Non, migrant, écoutez. je suis Mais complice. non, non, vous le savez Un bien. migrant qui est en situation Non, vous le irrégulière. savez bien, monsieur. En revanche, si j'organise Oui. une filière clandestine, si je mets des moyens à disposition pour permettre aux clandestins d'échapper à la loi ou d'échapper à la police qui est Et là des pour moyens pour les établir aider, comme les l'autorité, associations eh humanitaires. bien, alors là, je me rends complice du délit de Est-ce que entrée les ou de associations présence humanitaires clandestine. sont complices du délit d'entrée ou... Parfois, oui. Kima- Ils sont même Kima complices des Kachovo. passeurs, parfois. Oui, oui, je le Kima dis très Kachovo, clairement. je- Des associations Oui. comme le كما كتشوفوا عرفتوا على من كخصكم تنتخبوا راه سي تري غراف هادشي اللي كتقول هاد المرا هادي وعلى سوا لي ترونجي لي ميغرون على بون لي ميغرون ما هذاك بون سا se discute عاود هذاك لي ميغرون مي فهمتي مي ان ايترونجي اللي ساكن اللي عايش في فرنسا سنوات وسنوات تحيدوا له داك الشيء باش يبريفيليجي لو فرونسي على البراني. لا ماشي معقول. المغربي راه كيخلص الضرائب ديالو، كيخلص الضو، كيخلص الكرا، كيخلص الماء، كيخلص زعما كيشارك بجميع كيشارك في كل شيء. وعلاش هي بغات دير الفرق ما بين نهضر على المغربي ان ماروكان اي ان فرونسي. Un Marocain, un Français, c'est la même chose. On cotise la même chose. On fait la même chose. On fait. Non, on ne devrait pas. Normalement, هما باش يهضروا على لو بوفوار داشا باش يشوفوا كيفاش يخرجوا الناس من الأزمة، باش يخرجوا الناس اللي مخصوصين ويلقاو لهم واحد الحل، تهضر لك على واحد المشكل اللي خارج الموضوع. تهضر على الوقت ديالها كامل كيعيطوا على الاذاعات كاملين تاع ساسوا لي راديو ولا ساسوا لا تلفزيون ساسوا لي جورنو يكري، هذا كيعيطوا عليها كاملين وكتهضر غير على لي ميغرون لي ميغرون لي ميغرون. يعني ما عرف هادشي هذا. راه فو فيغ باراج لهاد المرا هادي. انا نهضر معاكم كنقول لكم بالله هو عرفوا على من غادي تنتخبوا، عرفوا فكروا في المستقبل نتاع ولادكم. فهمتي؟ ما يمكنش هاد المراه هادي تدوز. الا دازت راه فهمتي راه انا ما كنهضرش على باش تكون، لا انا ما كنهضرش، مي غادي يكون صداع في هاد الشيء هذا. لقاش غتنوض مشكل ما بين البراني والفرنسي، وهذوك الفرنسيين هذوك اللي سوا ديزون سي دي فرونسي كيقولوا الفرنسيين، هذوك راه سي با دي فرونسي. هما بعدا اولا هما اصلهم برتغالي، اسبانيول، ايطاليان، هادو كاملين ضد اكثريه ضد المسلمين. المسلمين فهمتي، المسلمين دايرهم في ما بين عينيها. حطوا راسكم وعرفوا انا من غادي تنتخبوا، وعرفوا شوف بعدا غادي عندي واحد الفيديو اخر غادي نوريك. وهذا الصحفي كان كيعجبني بزاف، كنشوفو في هذيك لاشين LCI. زعما صحفي زعما لو جور لوندمان اليوم لا غدليت بدل الفيستا ديالو، مشى خرج من الاذاعه ومشى لمارين لوبان. انا غادي نوريه لكم
وشوفوا كيفاش هاد السيد هذا صحفي، هو صحفي زعما معروف، ها كيفاش بدل الفيستا ديالو. تصنتوا لي، غادي نخليكم باش تصنتوا لهاد السيد هذا. On peut dire que le communautarisme et l'islamisme dans certains quartiers, tout ça se l'est développé. Cette grand-mère qui dit « j'aime la France », on a tout lieu de le croire. Vous savez, en amour, il y a des preuves d'amour. Et je pense qu'une belle preuve d'amour, c'est quand on arrive d'un pays étranger, qu'on arrive sur le territoire national, de s'assimiler. Et une preuve de l'assimilation, ça peut être de respecter les us et coutumes et les lois. غادي نرجع Ça شويه veut dire qu'elle الفيديو aurait اللور، رجع الفيديو حقاش بدا Marine Le Pen قبل. n'avait donc jamais échangé avec une grand-mère qui porte le voile, qui a choisi de porter le voile. Si, alors quand même entre 2012 et 2022, par définition, il y a 10 ans. Et depuis 10 ans, on peut dire que le communautarisme et l'islamisme dans certains quartiers, tout ça se l'est développé. Cette grand-mère qui dit « j'aime la France », on a tout lieu de le croire. Vous savez, en amour, il y a des preuves d'amour. Et je pense qu'une belle preuve d'amour, c'est quand on arrive d'un pays étranger, qu'on arrive sur le territoire national, de s'assimiler. Et une preuve de l'assimilation, ça peut être de respecter les us et coutumes et les lois qui Ça veut viendront dire en qu'elle temps aurait et dû pile. l'enlever depuis longtemps. Ben, dans la sphère Parce que privée, les on us fait et coutumes, elles évidemment, étaient a priori les mêmes il y a 10 ce ans. que non, mais il y aura une loi de voter, donc ça ne sera pas effectivement la même situation que maintenant. Donc dans la sphère privée, évidemment qu'on pratique sa religion, ça ne pose même pas de question. On peut être français. Être français, c'est pas une histoire de couleur de peau, c'est pas une histoire de religion. Le tout, c'est de pas brandir ce foulard. Ce voile plutôt, pardon, ce voile, je dis bien ce voile, comme un étendard, parce qu'il n'y a pas que le voile, il y a aussi les plages horaires réservées dans les piscines, le burkini, les repas halal exigés dans les cantines, et tout cela, c'est du communautarisme à l'état pur, et ça divise. اللي بغيت نقول نشرح لكم اش قال هاد السيد هذا. الا هو بغاو يحيدوا حتى اللحم حلال، بغاو يحيدوا نعاودها على الفولار، عاود فهمتي، نزيدو نتصنتوا ليه. Ça fracture, ça fragmente le pays qui n'en a pas besoin. C'est un signal envoyé aussi à tous ceux qui viendront en France. On va évidemment restreindre drastiquement l'immigration, mais la France, c'est pas open bar. À quelle échéance Fatima devra enlever son voile sous peine d'une amende? Si vous avez écouté Jordan Bardella ce matin, qui était sur une chaîne d'infos, durant le quinquennat, durant le quinquennat, la loi sera votée et il y aura effectivement une amende, mais on va faire ça intelligemment. C'est-à-dire, il y aura de la pédagogie et il y aura de la répression. Vous savez, c'est comme les ceintures de sécurité. On fait partie d'une génération. On pouvait fumer au restaurant, dans les trains, dans les avions. Mais ça sauve les vies, la ceinture de sécurité. Ça s'est pas fait du jour au lendemain. Vous savez, l'islamisme, ça peut emporter des vies. Dans la profession de foi soumise aux électeurs du second. باش تعرف واش قالت لي هذيك الصحفيه؟ قالت لي كيفاش لا، هذا الصحفي هذا قال بالله هو راه كخص منين خرجوا هذاك القانون ديال باش دير السمطه وداك الشيء، كان خاص الوقت باش الناس يولفوا داك الشيء. دابا كلشي مولف وداك الشيء كيقول دابا القانون اللي بغاو يخرجوا على هذا الشيء نتاع اللحم بعد حلال، قال لك ما غاديش يبقاو يذبحوا في فرنسا، يجيبوه من برا باش تشوف المشكل فين كاين. وعلى الفولار قالت ليه منين قال ليها السمطه راه فهمتي، راه كان الناس في الاول ما كانش عاجبهم الحال، واني مع المده ولفوا داكشي دابا كلشي. وقالت ليه هذيك السمطه اللي كيديروا الناس راه تحتفظ على الناس، راه شحال من واحد تنقد في هاد السمطه هادي. قالت لي زعما سا سوف لي في هي زعما بالله هو كدير الواحد كيدير كسيده راه ما فهمتي، السمطه كتحتفظ عليه فهمتي، باش تشوف باش قال لي الجواب ديالو، قال لها بالله هو السمطه داكور سوف لي في، مي الاسلاميسم راه حتى منين ندير له داكشي تزيرو حتى هو راه سوف سي لي في. قال لك زعما الاسلاميسم فين الاسلاميسم كيقتل ما كيقتلش. باش تعرف الافكار نتاع هاد الناس هادو، فهمتي، هاد الناس هادو كيفكروا Second tour que j'ai consulté tout à l'heure. هاد الناس هادو كيفكروا بحال عبد المجيد تبون، بحال الشنقريحه، بحال هاد لا بوليتيك ديالهم
تقريبا بحال بحال. ما عارفين منين كيجيبوا هذا الصداع هذا، هذا المشكل هذا، باش ينوضوا لا ديفيرونس ما بين الناس، فهمتي الفرق، باش يوقع واحد الفرق ما بين الشعب الفرنسي والشعب البراني اللي عايش في فرنسا. نزيدو تصنتو واش غادي يقول هذا، تصنتو هذا السيد هذا. Tout à l'heure, Marine Le Pen fait un dépliant, hein, il y a une double page sur ce que je ferai dans les 100 jours. Et dans les 100 jours, il y a l'examen de ce projet de loi. C'est une Et là- proposition de loi, là. Oui, Bah, mais ça, il y a- c'est déposé par les députés, hein, Pardon, pour c'est le information. Non. point 2, c'est le Ce point sera un 2, projet de loi, donc. c'est le point 2 de votre Oui. programme, du programme de Marine Mais Le Pen. mais ça Ce sera projet fait, de loi, ça sera et fait. elle a promis de le présenter dans les 100 jours. Aujourd'hui, elle dit ce sera, on verra, Mais, ce sera à attendez. la fin du quinquennat, c'est plus la Discussion à priorité. l'Assemblée nationale, vote, on publie les décrets et on commence l'application. Donc là, Là, on peut jouer sur on a fait 100 la jours, position 3 de mois, Cidada. 6 mois. احنا عارفين لا بوزيسيون تاع السيد هذا، عارفين واش كيقول، عارفين سي لو ميم بروغرام ديال مارين لو بين. الوغ اللي كنطلب منكم الله يجازيكم بخير، وعرفوا على من غادي انتخبوا ماكرون، انتخبوا عليه، ما حضروا راسكم وعرفوا فين غادي ديروا ديك الورقه. الله يجازيكم بخير، لحقاش راه المستقبل نتاعنا كاملين، نتاع ولادنا ولادنا، فهمتي؟ هذا هو المشكل اللي غادي يكون، فهمتي؟ الوغ حضروا راسكم وعرفوا، الله يجازيكم بخير، عرفوا على من غادي تنتخبوا. وزيد كنقول لكم انتخبوا على ايمانويل ماكرون كما كان الحال. هو بعدا ما كيخرجناش هاد اللي الواد، واخا نخلصوا داك الشيء بحالنا بحال الفرنسيين، فهمتي؟ داك اللي غادي يخرج يجيب اللي لوا اللي غادي يجيب لنا بحالنا بحال الناس اخرين، فهمتي؟ مخلطين. مي هاد المراه هادي بغات دير الفرق ما بين الفرنسي والبراني. هادشي اللي كنقول لكم، انتخبوا، خرجوا وانتخبوا، وراه غتكون الشمس، راه ما غتكونش الشتا، وخرجوا باش يضربكم شويه الهواء وداك الشيء. لحقاش كاينين شي وحدين كيقول اليوم لا، كل شيء يمشي ينتخب. هادشي اللي بغيت نقول لكم، و رمضان كريم، بصحة فطوركم، وإلى الفرصة المقبلة إن شاء الله. طلعوا فرصكم. ماكرون نعاودها نقولها ونعاودها، ماكرون